السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. التاريخ والحضارة المصرية القديمة ليها عدد كبير جدا من المصادر اللي لازم ارجع لها عشان اعرف منها التاريخ المظبوط والدقيق للحضارة المصرية دي. طب يا ترى ايه هي المصادر دي؟ تعالوا معايا عشان احكي لكم الحكاية. انا محمد عاشور، حكى ومؤرخ، ونتقابل بعد الانترو. بص يا صديقي، أنا كشخص عايز أبحث وأدور وأعرف المعلومة الدقيقة في تاريخ مصر القديمة لازم أرجع لعدد من المصادر، والمصادر دي بتنقسم معايا لقسمين. القسم الأول هو المصادر الوثائقية، والقسم الثاني هو المصادر الأدبية. وتعالى يلا نبدأ بالمصادر الوثائقية. وأول حاجة في المصادر الوثائقية هي الآثار المصرية. والآثار المصرية دي يا صديقي هي المعابد والمقابر والمسلات والتماثيل الضخمة وأوراق البردي وغيرها كتير تاني. والآثار المصرية دي يا صديقي هي نوعين. النوع الأول هي الآثار القائمة، ومعنى كده إن الآثار القائمة دي هي اللي ما بقدرش أحركها من مكانها لمكان تاني، يعني زي المقابر والمعابد والمسلات والتماثيل الضخمة. أما بقى النوع الثاني يا صديقي هي الآثار المنقولة، ودي اللي بقدر أحركها من مكان لمكان زي أوراق البردي والتماثيل الصغيرة. فهمت كده يا صديقي؟ طيب تمام. وتاني حاجة بقى يا صديقي معانا في المصادر الوثائقية حاجة اسمها قوائم الملوك، ودي عبارة عن قوائم كان بيسجلها الملوك القدماء المصريين زمان عشان يخلدوا فيها ذكرهم. فكانوا بيكتبوا بقى فيها صديقي المعارك العسكرية اللي شاركوا فيها وأهم إنجازات كل ملك. طب يا ترى دي عندنا منها كتير؟ أيوة ما تعدش. وأول قوائم دي يا صديقي حاجة بنسميها حجر بلريمو. والحجر ده يا صديقي مقسم لعدة أجزاء. الجزء الأكبر منه محفوظ في متحف بلريمو في جزيرة صقلية، وعندنا برضو منها أجزاء تاني في متحف القاهرة. طب يا ترى الحجر ده مهم؟ هقول لك أيوه مهم، لأن الحجر ده يا صديقي اتكتب فيه كل أسماء الملوك اللي حكموا مصر من عصر ما قبل الأسرات حتى نهاية الأسرة الخامسة. وإحنا عرفنا بقى يا صديقي أسامي الملوك دول من الحجر ده بالتحديد. هتقول لي طب الحجر ده ترى مين اللي عملوه؟ هقول لك الحجر ده أصلا اتكتب في عهد الأسرة الخامسة. وعندنا برضو يا صديقي قائمة الكرنك، ودي بقى يا صديقي اللي أمر بكتابتها الملك تحتمس الثالث، ونقش عليها عدد كبير جدا من أسماء ملوك مصر. والقائمة دي يا صديقي موجودة في مكان اسمه حجرة الأجداد في معبد الكرنك. ومعبد الكرنك ده يا صديقي موجود حاليا في محافظة الأقصر. وكمان برضو عندنا يا صديقي قائمة العرابة، ودي موجودة يا صديقي حاليا في متحف القاهرة، واتكتبت بالتحديد في عهد الملك سيتي الأول، عشان الملك سيتي كان عايز يخلد ذكرى أجداده. فنقش عليها يا صديقي كل أسماء ملوك مصر اللي حكموا بداية من عهد الملك مينا حتى عهد سيتي الأول. وكمان عندنا يا صديقي قائمة أبيدوس، ودي موجودة حاليا في المتحف المصري بالقاهرة، ودي اتكتبت بقى في عهد الملك رمسيس الثاني، ودي فيها أسماء 76 ملك من ملوك مصر. وقائمة أبيدوس دي بقى يا صديقي مهمة جدا، لأنها هي المصدر الوحيد لغاية دلوقتي اللي عرفنا منه أسماء ملوك الأسرة السابعة والثامنة. وبرضو عندنا بردية تورين، ودي موجودة بقى حاليا في متحف تورين في إيطاليا، ودي بقى يا صديقي اتكتبت في عهد الملك رمسيس الثاني. ودي بتحتوي بقى يا صديقي على أكتر من 300 اسم لملك من ملوك مصر القديمة، ومش بس كده، ده كمان سنين حكمهم وأهم أعمالهم في الفترة من عصر ما قبل الأسرات حتى الأسرة 18. واحنا كده خلصنا المصادر الوثائقية، يلا بينا ندخل على المصادر الأدبية. وأول المصادر الأدبية معانا كتابات الرحالة والمؤرخين. والكلام ده معناه إن أي حد جه زار مصر في فترة من الفترات أو في عصر من العصور كتب عنها طبعا اللي شافه. واللي بيعملوا الكلام ده بقى يا صديقي اسمهم الرحالة. وأول واحد يا صديقي معانا في الرحالة دول واحد اسمه هيكاتا المالطي. واسمه المالطي بقى عشان هو كان من مدينة مالطية، ودي واحدة من مدن بلاد اليونان. والراجل ده كان مؤرخ إغريقي، وكان عايش في القرن السادس قبل الميلاد، وتحديدا في سنة 550 قبل الميلاد. وعمنا هيكاتا ده أول مؤرخ إغريقي جه وزار مصر وراح الأقصر، وفي الوقت ده كان اسمها طيبة. ولما راح طيبة بقى لقي الكهنة المصريين قاعدين كده قدام المعبد في ساعة عصاري عمالين يحكوا، راح هو قاعد يحكي معهم، وعرف منهم بقى شوية قصص وحكايات وحواديت عن تاريخ مصر القديم. وبارك الله فيه نقل لنا كل الكلام اللي حكوه له بالحرف الواحد وكتبه لنا في كتاب، وعرفنا منه تاريخ مصر اللي في الفترة دي بالذات كانت تحت الحكم الفارسي. وتاني واحد معانا هو أبو التاريخ هيرودوت.
والراجل ده إغريقي برضه، هو صاحب المقولة الشهيرة مصر هبة النيل. المهم الراجل اللي اسمه هيرودوت ده جه وزار مصر سنة 450 قبل الميلاد، وزار مصر كلها ولفها من شرقها لغربها، وبدأ زيارته بالدلتا وراح منف وعين شمس والفيوم لغاية ما وصل لأسوان. المهم وهو معدي كده في مصر لقي كم كاهن كده قاعدين يحكوا، فضل يحكي معاهم ويسمع منهم. بس الظاهر هيرودوت كان بيفهم بالمقلوب، لأنه قال شوية كلام على مصر محدش يصدقه، زي مثلا إن مصر كان بيحكمها الآلهة قبل الملوك، وإن مصر حكمها 340 ملك، وإن تاريخ مصر بيمتد ل 11340 سنة. لكن برضه هيرودوت قال شوية كلام يدخلوا الدماغ بصراحة، زي مثلا إن أول ملك حكم مصر كان اسمه الملك مينا، ووصف برضه شوية عادات كان المصريين بيعملوها، ووصف كمان الآثار اللي شافها في مصر. وتالت واحد معانا كان اسمه سترابون، وده جه زار مصر سنة 27 ميلادية، ووصل لغاية الشلال الأول، ووصف بقى كل اللي شافه في مصر في الجزء 17 من كتابه. ورابع واحد معانا كان اسمه بلوتارخوس، وده جه زار مصر سنة 120 ميلادية، وكتب كتاب سماه إيزيس وأوزير، والكتاب ده استفدنا منه كتير في الحقيقة في معرفتنا بتاريخ مصر القديمة. وخامس واحد معانا كان اسمه هيكاتا الأبدري، وده من بلد اسمها أبديرا في اليونان. المهم ده جه وزار مصر في عصر حكم البطالمة، وتحديدا في عصر حكم الملك بطلميوس الأول. ولما جه مصر عمل عنها كتاب، بس للأسف الكتاب ده معظمه ضاع. وسادس واحد معانا كان اسمه ديودور الصقلي، وده أصلا يوناني من بلد اسمها أجيرا في صقلية حاليا، وده كان عامل كتاب اسمه خزانة التاريخ، وده كان مكون من 40 جزء، بس للأسف الكتاب ده مفضلش منه غير 15 جزء بس. وفي الجزء الأول كان كاتب فيه عن تاريخ مصر، لأنه جه وزار مصر سنة 59 قبل الميلاد، وكتب طبعا كل اللي شافه في مصر. واحنا كده خلصنا الرحالة، يلا بينا نخش على طول على المؤرخين. وأول المؤرخين معانا يا صديقي واحد كان اسمه مانيتون السمنودي، وده المؤرخ الأول لتاريخ مصر القديمة. وده بقى كان بيشتغل شغلانة حلوة قوي، لأنه كان كاهن في معبد في مدينة سمنود، وهي تابعة حاليا لمحافظة الغربية. طب يا ترى مانيتون ده كتب تاريخ مصر كده منه لنفسه؟ هقول لك لا، لأن الملك البطلمي بطليموس الثاني هو اللي طلب منه إنه يكتب تاريخ مصر القديمة باللغة اليونانية. وفعلا كتب تاريخ مصر وقسمه ل 30 أسرة حاكمة، وعمل في نهاية الكتاب بتاعه جدول فيه أسماء كل ملوك مصر. وعمل الكتاب ده بقى يا صديقي سنة 280 قبل الميلاد، والكتاب ده كان اسمه الإيجيبتياكا، ودي كلمة يونانية معناها تاريخ مصر. وعمنا مانيتون ده بقى مش هو بس اللي قسم تاريخ مصر ل 30 أسرة حاكمة، لا ده كمان قسم تاريخ مصر ل3 عصور. العصر الأول عصر الدولة القديمة، العصر الثاني عصر الدولة الوسطى، العصر الثالث عصر الدولة الحديثة. واحنا فضلنا ماشيين على نفس تقسيمة مانيتون دي لغاية دلوقتي. طب يا ترى الكتاب بتاع مانيتون ده لسه قاعد لغاية دلوقتي؟ هقول لك لا، لأن الكتاب ده اتحرق مع حريق مكتبة الإسكندرية سنة 48 قبل الميلاد. هتقول لي ما احنا عرفنا ازاي بالكلام ده طالما الكتاب أصلا اتحرق؟ هقول لك احنا عرفنا بالكلام ده من المؤرخين اللي جو بعده ونقلوا منه، زي واحد مثلا كان اسمه يوسفيوس، وواحد تاني كان اسمه أفريكانوس، وتاني مؤرخ معانا كان اسمه يوسفيوس، والمؤرخ ده أصلا يهودي وكان عايش في القرن الأول قبل الميلاد. وده كان مؤلف كتاب اسمه الرد على أبيون، وكان مؤلف الكتاب ده مخصوص عشان يرد على مؤرخ تاني اسمه أبيون السكندري، لأن أبيون السكندري ده كان عامل كتاب فضل يشتم فيه في اليهود. فحاول طبعا عمنا يوسفيوس إنه يرد على الكلام ده ويحاول يمجد في قومه اللي هم اليهود، فنقل كتير جدا من الكلام اللي كان كاتبه مانيتون السمنودي عشان يثبت بيه عكس الكلام اللي كان كاتبه المؤرخ أبيون السكندري عن اليهود. والكلام ده طبعا جه في صالحنا احنا، لان احنا عرفنا من الكلام اللي نقله يوسفيوس قصة مانيتون والكتاب بتاعه اللي اتحرق سنة 48 قبل الميلاد. وثالث مؤرخ معانا كان اسمه أفريكانوس، وده كان عايش في القرن الثاني الميلادي وأصوله رومانية، لكن هو بقى بيدعي إن هو اتولد في القدس. ما علينا، المهم عمنا أفريكانوس ده كتب تاريخ العالم كله في 5 مجلدات من بداية الخليقة لغاية سنة 221 ميلادية. وبرضه أفريكانوس كان ناقل كتير جدا من كتاب مانيتون السمنودي اللي عرفنا من خلاله تاريخ مصر القديمة.
واحنا كده يا حبايبي عرفنا كل مصادر البحث في تاريخ مصر القديمة. مش باقي معانا غير ملحوظة صغيرة قد كده، والملحوظة دي هي ان احنا لو خدنا اي معلومة من المصادر التاريخية اللي انا ذكرتها دي كلها، المعلومات دي قابلة للنقد. بمعنى ان انا مش هاخد المعلومة دي واسلم بيها، لا، ده كل معلومة قابلة للنقد. وخصوصا ان معظم الرحالة والمؤرخين اللي جو زاروا مصر دول كانوا اجانب، فبالتالي ما يعرفوش كتير عن لغة مصر في الفترة دي، وكمان ما يعرفوش كتير عن عادات المصريين وطبائعهم، وكمان دول جو مصر في فترات ضعف واحتلال. وبس احنا كده خلصنا مصادر بحث في تاريخ مصر القديم. ولو انت حابب تعرف اكتر عن موضوع الفيديو بتاع النهارده، تقدر تقرا كتاب موسوعة مصر القديمة للدكتور سليم حسن، الجزء الاول بعنوان في عصر ما قبل التاريخ الى نهاية العصر الاهناسي، من صفحة 125 لصفحة 129. وكمان تقدر تقرا كتاب مصر الفرعونية للدكتور احمد فخري من صفحة 47 لصفحة 59. وبس كده، سلام.